سلام ليكيب، ان شاء الله تكونوا بخير. راه نحكيو برك على واحد البروبليم خفيف. ساعة في الطوموبيل، هنا نحكيو على الالتو حاجه سبيسيال. ساعة يصرالك واحد المشكل، تقعد الطوموبيل وترقد بيك، تطفى بيك ضربه واحده، متعطيكش حتى لوكازيون غير قال مثلا تقاري في بلاصه مليحه وتخليها تطفى، ولا تقعد وتطفى. انت كي تشوف تقول بروبليم تاع تريسيتي، تجي تفيريفي هنا لي بوجي، هنا تلقى كلش مريقل، تفيريفي هنا شابو ديلكو تلقاه لاباس بيان، ما كان والو مخصو والو، ما فيهش كذا الماء ولا شعفسه، ما تلقاش منها. تفيريفي ليسونس تلقاها كاين هنا في لي زانجيكتور، تقيس ليسونس كاين، تقول تا بلي ديريكتومون يروح تخمامك لا كونداساتور هادي، يا استغفر الله يا ربي، لابوبين كونداساتور هي حاجه اخرى. تقول تجي تخمامك لابوبين هذه واش المشاكل ديرها؟ ساعة كي تسخن تكوبي تريسيتي، كي بعد ما تأكد بلي هذه خاطية واني روحت خمامك، روح 2 دقيقة، روح للبلاصة هذه ديريكت، كاين في الالتو قبل ما دير حتى حاجة، روح ديريكت هنا، هز الكوسانة لاريير، تلقى الفيشة هذه، ها هي الفيشة هذه، اضربوا عليها طلع اي واحد طوموبيل تاعك تمشي ما تمشيش لاباس عليها نورمال، حل الفيشة هذه تاعك، اي صعيبة شوي، تلقاها دارت لاكراس ولات ما تمدش تريسيتي، اي تاع لابومب تاع ليسونس تاع ريزرفوار، راها تكوبي تريسيتي ديريكت، تقعد تكوبي، نحيها نيتواييها حلها بيان ستيكيها، وعاود نيتواييها بالفليتروكس ولا ديغريبون اذا عندك، ايا وعاود رجعها، ودروك تولي تمشي بيان، تولي تنحالها البروبليم هذا كل سيتو البروبليم هذا. واونكا ما كانش، كاين في بعض الاحيان في طوموبيلات اخرين في عوض ما ينحي ريزرفوار، واش داروا لها هنا قصوها هك باش يقدر يحل الاخرى ريزرفوار بكل. هالبلاصه هذه كومبلي قصوها بلا مال، شتها انا في بعض الحالات قصوها كومبلي، وباش يقدر يخرج لابومب تاع ليسونس من هنا، في عوض ما يعاود يهبط ريزرفوار كومبلي ويعاود يجبد على جالو الاخرى، ولا غير من ثم برك ويجبد لابومب يبدلها. وننصحكم اونكا ظهرت لك ولا ظهرت باللي لابومب تاع ليسونس، بدل حاجه قويه، بدل دانسو، لا مارك دانسو مليحه، لازم تكون دانسو باش ما تظلش تحل وترد وهذا ما كان. ان شاء الله نكونوا فدناكم بالمعلومه هذه.